اليوم درنا un bon match، واش كانوا يستناو كاع منا، و لازم نديرو des matchs هكا، خصونا des matchs هكا باش نكملوا في les victoires تاعنا. الحمد لله اليوم وين شفنا اونكيسيناش، درنا ماتش شباب tactiquement، la finition كانت، كنا décisifs devant. هذا هو، لازم نكملوا هكا باش نزيدو نمدو اكثر ونسقمو واش خصنا. يوسف. Un mot sur la deuxième mi-temps, 4 buts sur cette deuxième mi-temps. واش قال لكم ال coach في ال tribune؟ Deuxième mi-temps دخلنا plus motivés parce que première mi-temps ما كانوا مليحين بزاف اللور وحنا تقلقنا شوية كي ما ماركيناش، mais deuxième mi-temps وين زدنا دخلنا plus volonté وكنا efficaces. Prochain.